leader marocain. C'est une initiative 100% marocaine qui est dédiée aux jeunes de l'enseignement supérieur. C'est qu'on travaille de projets d'entrepreneuriat social, mais bien sûr ça a d'autres critères, que ce soit l'écologie, que ce soit la solidarité, ou le développement durable et la pérennité de nos projets. الانسان اللي كيجي من الباك كيكون فيرمي على لو موند بروفيسيونيل، كيكون داك لو مونك ديال لا كومونيكاسيون مع الناس اللي كبر منه هنا في ليكول، كيكون داك المشكل حتى ديال لا كونفيونس اون سوا. هنا فين لقينا المشكل في لو ريكروتمون دي نوفو مومبر، لقينا اننا اهتمينا اكثر بلا رياليزاسيون دي بروجي، لي ريزولطا كنا كنقلبوا عليهم، ولكن لقينا انا وعادل بلي يهمنا لو كوتي ديال لي ريسورس هيومان بزاف. دونك فكرنا درنا دي فورماسيون، كانت لوكازيون نيت ديال لي سيمينار تيماتيك، كتحمس الناس ملي كتجي 2200 بيرسون كتجي من المغرب كامل، ديك لارموني د ليكيب، ديك الحماس، هادشي كامل كان كيعاون باش تطلع الموتيفاسيون. ولكن ضروري كنا كندوزو من عراقيل بزاف بزاف بزاف، اللي هي اول حاجه هي لي ريونيون 12 جوج، كان لي فاكونس سميتو لي ويكاند، الناس ما كانش كيقدوا يجيو من فاس من مكناس، كان دونك ديسپونيبيليتي ديال لي مونبر ما كانش بزاف. حاجه اخرى ان الناس كان داك العراقيل ديال القرايه كيقول لك لا ما نقدش نوفق ما بين باغا سكولير ما بين لو سكولير. هذه فكره غلطه، ملي كانت كتنقص الموتيفاسيون ديال الناس كنا كنمشيو زعما كنحاولوا نريسبونسابيليزيو لي جون، كنامبليكيوهم كثر في لي بروجي، كنعطيوهم لي ريسبونسابيلتي كثر، كنحسوهم بديك الاهميه ديال ان لي بينيفيسيير كيساينونا حنايا نعاونوهم. واهم حاجه هي حنا هنا باش نشاركوا ليكول اللي يلاه بدات هذه وقيلا 6 زون، شحال بدات 6 زون، دونك باقا يلاه زعما في البدايه. دونك حنا لا ريسبونسابيلتي ديالنا هي نطلعوها للفوق. دونك ميز ابار هذا البروبليم ديال لي ريسورس هيومان، طرحنا في واحد المشكل ديال لي بروجي. Au début, on s'est fixé, في بداية ديال juillet, on s'est fixé 7 projets au début اللي كنا بغينا نبداوهم. كما تتعرفوا 7 projets en une année et demie, ça nécessite واحد le rythme de travail. Donc اضطرينا اننا نحاولوا نمشيو sur le côté ديال les projets. لقينا bien sûr des problèmes. ان pour chaque équipe de projet تلقاو بان لي مون تطيح لا موتيفاسيون ديالهم، كل واحد مره تيخدم مره ما تيخدمش. دونك انت اون طون كو تيم ليدر عندك اون ريسبونسابيلتي انفير لي بينيفيسيير، انفير لي بارتنير ديالك، ان بيان سور انفير ليكيب. تضطر انك تهبط عند ليكيب ديالك، انك تسوليسيتي وتشوف البروبليم فاش كاين، انك تريميدي البروبليم، اي بيان سور انك تريكتيفي لو تير او دي بون ديال تو الموند. دونك هذا كان ربما كان عرقل لنا لي زوبجيكتيف ديالنا من واحد الجهه. مي ان اوتر بروبليم سي لي بارتنير. تصوروا معايا ان مثلا بدينا في لي 3 بروجي برينسيبو ديالنا، بدينا افيك ديفيرس بارتنير، دونك جو في با سيتي لي نون، مي بدينا معاهم في الخدمه، بدينا معاهم تو، درنا دي نيغوسياسيون، شفنا لي زوبجيكتيف، درنا واحد لو ماتشينغ، شفنا او اسكو بوغي بيان سور كوبيري. ولكن لقينا ان بروبليم او فينال، سي كو مثلا لحقنا شهرين قبل لا كومبيتيسيون ناسيونال، تصور معايا شهرين قبل لا كومبيتيسيون ناسيونال بقى لنا والو. اون دو افوار دي ريزولتا بيان سور او بلو فيت، لان بدينا ان باجاج قبل، مي لو بارتنير تيجي حتى الاخر سور ان كود فيل اي تو دي مابقاش لا كوبيراسيون، مابقاش مهتم بيك. هذا البروبليم هذا دابا ولا عادي، ولا جاربي العامه في المغرب. البارتنير في المغرب ولا ما تعطيوش بزاف، ولا الاكثريه ديالهم خصوصا ما تعطيوش بزاف الاهتمام بالنسبه للشباب. دونك حنا كنا في هذه لا سيتوياسيون هذه. السول موان اللي كان عندنا وغادي نقولها ان لو سول سبونسور اللي كان عندنا هو جيبنا من الدرجه الاولى، كان خصنا سبونسور راسنا بجيبنا لي بروتوتيب من جيبنا. ولكن on a intensifié la communication، حاولنا نمشيو نتاجئوا من مجموعه ديال الناس او نيفو ديال المدينه، او نيفو الحمد لله او نيفو ديال مدينه القنيطره، اللي عاونونا الناس الشرفاء بما فيهم الناس سميتو خدامين في دو زورغانيزم ايتاتيك اللي عاونونا في لاميليوراسيون ديال البروجي ديالنا. الحمد لله on a pu atteindre 40% ديال لي بروجي ديالنا avant la fin de la compétition, avant la fin de la préparation pour la compétition nationale. Dizzy on the beat. اول حاجه كيفاش بنينا البروجي؟ كيف ما كنعرفوا الجميع هذه المنطقه ديال القنيطره هي واحد المنطقه اللي كتعرف واحد النشاط كبير ديال البيبينيير، ولكن لاحظنا انه كاين واحد التفاوت كبير بين هاد البيبينيير. دونك مشينا لواحد الفيلاج ديال الطيبي هنا في القنيطره،
دونك التقينا مع واحد السيد بالضبط السي حدو اللي حاولنا نناقشوا معاه المشاكل اللي كيعانيو منها. من بعد رجعنا وحاولنا نلقاو السوليسيون لهاد المشاكل. دونك كل واحد قلب من جهته وحاولنا نديفلوبي واحد البلان. هذا البلان شنو درنا فيه؟ لا بيبليسيتي، حاولنا نركزوا اولا على البيبليسيتي ولا لا كومونيكاسيون ولا واحد التكنيك ديال الكومبوستاج. هاد البلان هذا كامل كان النتيجه ديالو اننا قدرنا اننا نرفعوا من الدخل ديالو. هذا الدخل اللي كيمثل واحد الربح مادي ومعنوي. كما كنعرفوا كاملين ان اللغه هي اول حاجه خصنا نفكروا فيها الا بغينا نتانتيغرو في شي مجتمع، بيسكو الجامعات المغربيه مؤخرا ولا عليها اقبال كبير من لي ستوديون سوبساريين. جاتنا الفكره ديال بروجي ويا اول افريكا. هذا البروجي يفيز لانتيغراسيون ديال هاد لي ستوديون في المجتمع ديالنا افان دو سورمونتي هذاك الشوك كولتوريل اللي كيكون بينهم وبين المغاربه. دونك نو زافون بريباري واحد لو بروغرام اللي فيه دي كور دي زيكزارسيس و دي اكتيفيتي وجدنا دي سيونس اللي انيماوهم دي مونبر جياليميان، ولكن بغينا نوسعوا المجال ديال البروجي ديالنا. ما بغيناش يبقى محصور على لونيفرسيتي ابن طفيل. دونك وجدنا دي فيديو اللي بوبليناهم في الريزو سوسيو باش نكبروا لو سيركل دو بينيفيسيير. C'est une coopérative de pâtisserie marocaine gérée par 5 femmes. خمسة العيالات ما فيهالهمش. Donc notre intervention en tant que membre de JLM Saknetra était d'accompagner ces femmes qui gagnaient à peine leur vie, qui تخلصوا 300 dirhams par semaine. 300 dirhams ما كيفيش مرة. surtout حنا كنهضروا على des femmes أرامل divorcées عندهم دراري صغار، الناس عندهم أمراض مزمنة. يعني 300 dirhams راها والو ما كيفيش حتى شي حاجة. Donc le but c'était d'améliorer la situation ديال هاد العيالات. Après بزاف ديال لي فيزيت sur terrain ou des études ديال la situation actuelle ديالهم، il s'est avéré que خاصنا نركزوا على deux axes. Le premier هو l'exponentiel et l'axe humain. بالنسبة le volet humain كان خاصنا نديرو des formations غيكونوا simplifiées باش غيفهمونا هاد العيالات. Des formations en technique de vente, en hygiène et en qualité et service. Après, le volet financier, quand on a augmenté le chiffre d'affaires, on a pu améliorer la situation économique de l'homme, qui est le but fondamental de l'homme. أول حاجة كيفاش بدا البروجي شمسوان. في الأول كنا كنديرو دي فيزيت عند دي فيلاج في لي زونفيرون ديال قنيطرة. كنا كنمشيو تما كنسولو الناس اللي ساكنين تما، كنقول لهم شنو هما المشاكل اللي عندكم، شنو محتاجين وشنو هما لي بيزوان ديالكم. كانوا عندهم مجموعة ديال المشاكل، باغمي هاد المشاكل اللي عندهم هي لا ديفوريستاسيون، ما عندهمش لاكسي على الشوط. كنا كنشوفوا مظاهرات تما واحتجاجات تما، كنخلق لهم واحد المشكل كبير. دونك شنو درنا؟ جلسنا مع واحد الجمعية تما ودرسنا معاهم مجموعة ديال الحلول. جلسنا معاهم شحال مرة، كنا كنديرو دي فيزيت شحال مرة عندهم، وباش يلاه كتربح لا كونفيونس، حيت الناس ديال لي فيلاجوا ماشي ما غاديش يدخل معاك من الاول في شي حاجه سميتها اونتربرونيا سوسيال، ولا غادي يقول لك بروجي انوفاتيف ولا شي حاجه بحال هكا. دونك شنو درنا؟ جبنا هذوك الحلول البيرو ديال الجيلام وجمعنا اون ايكيب، ناقشنا هذوك الحلول وخرجنا بواحد لا سوليسيون هي الوحيده اللي لقيناها يمكن لا تحل لنا هذا المشكل، وهي البروجي شمسوان اللي هو سي اون انوفاسيون. دونك هذا البروجي هذا بقينا متبعينه اترافير دي كومبيتيسيون. لي كومبيتيسيون كانوا كيساعدونا ايكونوميكمون وحتى تكنولوجيكمون. يعني مثلا لا كومبيتيسيون ستار سور بيزنس تعلمنا فيها شحال من حاجه ايكونوميك، بحال لاناليز فينونسيير، البيزنس بلان، وكنا تنقلبوا على حتى دي مويان دو فينونسمون. وفي الاول اول حاجه بعدا في الاول كنا درنا ان بروتوتيب، ان بروميير بروتوتيب ما كانش خدام مزيان، كان زعما ان نشك في الاول، كان فيه بزاف ديال لي فويت. عاد لي بروف اللي كانوا كيساعدوا، كانوا عندنا دي بروف في ليكول كيساعدونا في لي كومبيتيسيون، ساعدونا حتى في لا كونسيبسيون ديال البروتوتيب. يعني حتى البروتوتيب يعني بديك الاكسبيريونس ديالهم وداكشي ما بقاش فيه دوك لي فويت وداكشي. ها هو مشكل تحل. مشينا لذاك لي فيلاج اللي هو الفيلاج سميتو ولاد السبيطار.
لقينا واحد لو بينيفيسيير اللي كان محتاج بزاف هاد القضيه هذه، كان زعما اكبر المتضررين من هادشي. عطينا هذاك لو بروتوتيب نفعو بزاف، ومن بعد وسعناه على فيلاج ولاد السبيطه اللي ولاو تيبينيفيسيو من هذا لو برودوي هذا ديالنا. هذا لو بروجي هذا حنا مازالين كمالين فيه ان شاء الله العام الجاي، و الي فويل بزاف ديال الحوايج، يعني كاينين ان شاء الله واخدين، يعني كنشوفوا في دي بروجي كبار غادي نحطوا، غادي يكون في دي موسكي، غادي يكون في شي خيريات، غادي يكون في بزاف ديال الحوايج، غادي يكون عنده دي زيتود في دي سونتر دو ريشيرش بلو افونسي على اللي عندنا في ليكول. سالينا تقريبا لا توتاليتي ديال لي بروجي ديالنا، اي لي ممبر ديال ليكيب كل واحد كيبغي يشارك في بريزونطاسيون، كل واحد باغي يدخل، كل واحد باغي يشارك وهادي، ولكن حنا مشينا اون سي لونسي في لا استراتيجي دو بريزونطاسيون كيما بحال اللي بدينا العام اللي فات، سيتادير كو ليكيب دو بريزونطاسيون تتكون توجور انديبوندونت من لي بروجي. علاش؟ باسكو سي ان ايفور، فوالا سي ان ايفور انك تبريزونتي، تيطلب انك تبلانيفي الامور ديالك، تكون عندك ان امبلوا دو طون ديالك اللي هو بوحدو، اي بوكو دو شوز كي سون كي دوفري اتر اورغانيزي، و بيان سور ليكيب دو بريزونطاسيون خصها تعيش في واحد لا بول ديالها باش انها كي بيس سو ريكونيتر بعدا في لا بريزونطاسيون ديالها، اي كي بيس بروغريسي. بدينا دونك لا ريداكسيون ديال لو تيكست اللي غادي يكون في مع لا كومبيتيسيون. كتبناه وضروري عادل تيقول لك لا ما بغيتش هذا الباراغراف، لا هذا ما زوينش، لا عاود دير لي اون اوتر انتروداكسيون، لا بغيت شي حاجه ان بو اوريجينال. المهم تكرفسنا شويه. ابري كان خاص مسيو حاكم سماني يجي يشوف لا بريزونطاسيون ديالنا. دونك انا وليكيب ديالي قسمنا لو تيكست ودرنا واحد دو زيسي بوحدنا، واحد دو ريبيتيسيون. نهار جا مسيو حاكم سماني ودرنا قدامو لا بريزونطاسيون، تما كانت الكارثه، تما حنا تيرمون تصدمنا، حيت اون فوا سالينا السيد كان تاعي يشوف لينا بصراحه الله وكونسونطري معنا، ولكن اون فوا سالينا فهو ينوض قال لنا فوتر بريزونطاسيون اي نول. لا بريزونطاسيون ديالكم ايتي نول، هو بالعكس ماشي تحطمنا ولا ليكيب ديموراليزات ولا شي حاجه، وانما بالعكس ولينا بلو فور، ولينا يد في يد، ولا كلشي عنده ان اوبجيكتيف، ان سول اوبجيكتيف، كلشي ولا كيمشي بنفس الطريقه، كلشي ولا تيتقاتل باش على ود هذيك لا كومبيتيسيون. مشينا اون سيمين افون لا كومبيتيسيون، خدمنا بزاف، ما تقريبا القرايه ما تقريبا ما كناش ما قرينا والو ديك السيمانه. المهم اللي عاق عليه هو واحد القضيه، لا كومبيتيسيون نهار السبت والجمعه كنت انا وعادي، وتيجينا ان تليفون لو ريسبونسابل على لا سونوريزاسيون، جا ان امبيشمون قال لك غدا جو بو با اتر ديسپونيبل. دونك شنو غنديرو ديك الساعه عيانين لي نوي بلونش، بقينا تنفكروا لقينا حل واحد، وهو انني غادي نمشي وغادي نتعلم لديك لا بلاتفورم في هذيك الليله في لافي ديال لا كومبيتيسيون. مشيت وراني لو ريسبونسابل، وراني بعدا شويه ديال لي باز ديال ديك هذا. صافي مشيت للدار بقيت تنتعلم. جبت نقول لكم هكا، جبت خويا الصغير عطيتو التكست تيقرا عليا، قرا هذاك التكست ما عرفت فيه شي 12 باج، عاودوا لي شي 30 مره، الله يسمح لي منه صافي. البدايه باش بدات، المهم من جمعنا الماتيريال، الديبار درناه من قنيطره مع الدراري اللي كانوا هنا في قنيطره، مازال تعقل برئاسه ايناس بوزيدي. واو كلشي يلاه دخلنا التران، تنعقل كان كالم حيت كنا مشينا شويه في الصباح بكري، وفجاه واحد الغوت تيبدا لومبيونس، كلشي بدينا تنغنيو الاغنيه ديالنا. مازال كنعقل ديك الساعه سمعت مع ديك 5:30 ديال الصباح هكاك، بحال دوزت لبست فطاس هكا ومشيت لاكار، خدمت الطاكسي ديالي مشيت لاكار. فاش كنمشي تما شنو كنلقى بعدا صاحب بعدا الطاكسي اللي وصلت فيه هنايا سولني قال لي واش كاين شي حاجه، كاينه شي صواري ولا ما عباد الله لابس ليا بحال هكا غادي لابس مزيان. قلت له لا كاينه كومبيتيسيون، قال لي ديك والله يوفقها وليدي ولي. المهم فاش دخلت في التران بحال هكا، فاش دخلنا لاكار بعدا كنسلم على الدراري والناس هكا، شنو كنلقاهم شويه انرفي. المهم كيقول لك الله يكون خير، الله يكون داكشي مزيان. بدا واحد ستريس ديال الخلعه، الناس اللي غيكونوا لي بروج اللي غيكونوا عندهم، ولكن انفو من دخلنا لقينا كلشي فهمتيني كلشي طالع،
وبدينا كلشي. المهم بدينا تنغنيو تا هما لي شونسون اللي كنا مبريبارين قبل، لي سلوغون كلشي، واللي درابو مزوزين الفوق ديال لانسا قنيطره. بدينا تقريبا مشينا طوال تنعقل هذيك الطوال زعما كي راه كون داكشي غادي عادي راه غتعيا فيها، ولكن حنا ديك ما تقريبا شي 10 دقائق وحنا تنتحركوا تمايا الانرجي ديالنا ما تقاداتش، بقينا غاديين بريتم واحد الغوات الحاله الروينه لو بكشنا في ديك اليابي. كنا متحمسين بزاف وتفاجئنا بديك لامبيونس اللي كانوا وبلي بيرسون اللي كانوا تما. كانوا بزاف ديال لي زيكيب، وكل ايكيب كانت كتبغي تمثل المدينه ديالها وليكول ديالها بلو بارتيكوليرمون باحسن Ladies and gentlemen, give me a T! Give me an L! Give me an M! Who we are! What are we doing? وهادشي كامل كيبين ان GLM اسره كبيره وهدفها هو الزيد بالمغرب للقدام ان شاء الله. على نهار الكومبيتيسيون اون فوا وصلنا ليافي كان اول حاجه خاصنا نمشيو نديرو كان خاصنا نمشيو نشوفو لوندغ دو باساج ديالنا. دونك حنايا كنا لي ديرني في لا ليغ، دونك يعني تما راه كاين بزاف ديال ستريس حيت كتشوف بزاف ديال لي زيكيب غادي يدوزو قبل منك شي 4 ايكيب وانت الاخر. دونك كان عادل قالنا كان كوا باش ما تاثروش على النفسيه ديالكم ما خاصنا نشوفو حتى شي بريزونطاسيون. دونك مشينا لواحد البلاصه شويه ايزولي، بدينا في لي ريبيتيسيون ديالنا بزاف ديال لي ريبيتيسيون عاودناهم. ابري حبسنا قبل واحد 1 اور جو بونس حبسنا. كان خاصنا نتكونسونطراو فيها مزيان، يعني كل واحد فينا سا فاصون كيفاش غادي يحيد داك لو ستريس ديالو. اي ابري جا خاصنا ندخلو لا سين. دونك كانت فريمون قبل ما ندخلو كنا تنحسو بالخلعه، قلبك تتحس به تدير عليك وتتخلع واحد الاحساس في شكل. مي اون فوا سور سين عرفتي واحد سبحان الله العظيم والله عرفتي تيلمون تتولي كالم وكتولي كتشوف الهدف ديالك بان خاصك توصل دوك لي بروجي دوك لي جوغي خاصك تقنعهم باي طريقه، خاصك تكون مزيان، ما عندكش الحق في الغلط لا. حنا فوقاش الصراحه فوقاش بدات الخلعه هي ليكيب كامل، ليكيب تكنيك وليكيب بريزونطاسيون كانت ايزولي في الاول. بدات الخلعه هذيك فاش تيجيك ان ميساج تيقول لك ليكيب اللي قبل منكم راه قربوا يساليو اجيو للبلاصه ديال البريزونطاسيون. حنا جينا المهم كلشي تزير شويه ديال لو ستريس ضروري، ولكن الدراري زعما اللي كانوا معنا هنا فين تيبان لو سوتيان زعما فاش تكون بيان اونكوراجي بار هذوك اللي معاك الدراري تيخرجوا عندك تيقول لك راه غادي كلشي يدوز مزيان ان شاء الله. زعما المهم كلشي الدراري كاع اللي شافوا لي بريزونطاسيون الاخرين كانوا متفقين على حاجه وحده، كان كلشي تيجي عندنا تيقول لنا الا درتو داكشي بحال اللي كان في لا ريبيتيسيون ما عندكم مناش تخافوا ان شاء الله. هذوك الايام اللي كنا تنبريباريو تنقول لا حنا ان شاء الله غنديوها وامنا بها وفريمون دوزا وبقينا وصلنا نوبتنا ابخي 2 اور ديال البريزونطاسيون ديال الجروب الاخرين. وصلت نوبتنا بداو الدراري الجروب ديال البريزونطاسيون شدات بلاصتها وبدينا كلشي ساكت تقريبا 25 دقيقه وحنا ساكتين ومعاهم. وكل مره واحد تيبريزونتي وشي يدير واحد النبره كل ما حنا قلوبنا كاملين تتهز معاه. ملي تنشوفوا فريمون داكشي داز زوين بريزونطاو زوينين. الهضره بعد ما بقى لهم لا لوطراك لا حتى حاجه كلشي كان في بلاصتو. والله كل ثانيه داز من هذيك الوقيته وزاكي هذه ماشي هضره زاكي هكا ولكن هذه محسوسه زاكي من القلب هذه الهضره. كل ثانيه كان داز من هذيك البريزونطاسيون وحنا فرحانين بها وباغيين غير فوقاش يكمل هذاك الشيء ويدوز هذاك مزيان وبغينا نسمعوا الراي ديال الجوري. وتما فين كانت الصداع بزاف من قال هذاك الجوري مزل العقل على زاكي بالحرف قال لهم ما عندي ما نقول لكم تبارك الله عليكم. واو تما صافي تما عرفنا زاكي تاكدت بعدا بيرسونيل متاكد بان حنا دايزين في هذاك الجروب. هي ديك داز من بعد وفريمون في لونفي من مشينا هذيك الساعه من وصل الجروب ديالنا. حنا كنا الجروب الثالث فيه 6 ديال لي زيكيب. هذوك 6 ديال لي زيكيب بدا حكيم الصمامي ديما سسبانس. L'équipe championne est qualifiée en finale et l'équipe GLM
Merci à l'équipe GLMN Sakneta. انونسانا حنا فيناليست كلشي فرح كلشي بعدا ما تتبقاش مزير واحد السولاجمون صراحه وديك الساعه نضنا ليكيب بريزونطاسيون ليكيب تكنيك كلشي خرج على برا كنا باغيين نديرو اون بيتيت ريبيتيسيون ولكن ما كفناش الوقت علاش حيت كنا غادي نديرو حنا الاولين حنا الاولين في هذيك بدينا الفينال دخلنا المعقول باسكو في لي زيليت ديال هذوك لي جروب هما اللي دازو دونك 4 ايكيب في المغرب كامل هما اللي يطيحوا باغمي انسا دقنيطره انسا دقنيطره اللي اذا كانت معبره على شي حاجه هي معبره على القوه على الايمان بلي بروجي ديالها معبره على ثقتها بلي بروجي والتماره اللي دوزات بها وعرفات بان هذيك التماره غتكون ضروري غتعطي واحد الفخوي وهذاك الفخوي ما غيكون غير الربح هي هذيك ابخي لا بريزونطاسيون اللي كان شويه بان شويه ستريس عند الدراري ديال ليكيب دي بريزونطاسيون ولكن رديت لهم البال بانهم من تيشوفونا هازين وشي هاز يدو شي يدعي شي يدير هذاك الطقوس ديال البودا المهم كلشي فداك لو مومون المهم شدوهم الريتم ديالهم بقاو غاديين مزيان ساكملوا البريزونطاسيون في احسن ما دار وعاد مازال تنعقل عاوتاني واحد الجوري اللي قال لهم الا مازال كان فريمون قلبت على دي فايل ولا شي حاجه في البريزونطاسيون ديالكم ولا في لي بروجي ديالكم كنتو واعرين بزاف. Nous sommes une famille de plus de 30 membres. Assistés par 3 coachs. Nous avons réalisé 7 projets. JLMN SAC, c'est un nombre indéfini d'heures de travail. JLMN SAC, c'est l'innovation. JLMN SAC, c'est la persévérance. JLMN SAC, c'est le soutien. JLMN SAC, c'est l'espoir. JLMN SAC, c'est la motivation. JLMN SAC, c'est le changement. Nous sommes JLMN SAC. Le moment de la remise des prix. اول حاجه بعدا لا كومبيتيسيون كانت وسط ديك لا كومبيتيسيون الكبيره ديال جي ال ام كانوا بزاف ديال لي كومبيتيسيون صغار كانت كانت ديال لونفيرونمون حنا كنا خدينا ديال لونفيرونمون وديال انوفتيك ولكن بحال كنتي وي كنفرحوا شي شويه ولكن كلشي باغي ديك لاكوب الكبيره هذيك ديال جي ال ام الوغ بقينا هكا وصلنا لو مومون ديال لا ريميز هي ديك من جا حاكم الصمامي السكوت عما القاعه عما لونفي ديال اليافي تعقل بشويه تا هو حكم الصمامي ثقيل بدا عاوتاني تيعاود ليكيب غانيونت ننسى القنيطره ناري تنلقى عادي المهم بدا تيبكي تندور عند بنادم تلقى ها اللي تيبكي ها اللي فرحان ساكن كاع لي زيمونسيون اللي تقدر Après la
واذا كان هادشي تعبر على شي حاجه تعبر غير الحب ديال ليكول ديالنا، الحب ديال الانتماء، الحب ديال واحد الحاجه اللي درتيها. ومن هنا المهم تنقشاطف زكين لوكازيون باش نقول للدراري دوزيام اني، الدراري تروازيام اني، الدراري زعما اللي ما عمر شاركوا في اكتيفيتي باراسكولير يشاركوا فيها، باسكو فريمون يدون واحد لا فالور، تعطيك دي مومون ودي سوفونير اللي ما عمرك غتنساهم، غتبدا تعاودهم لولادك، دي سوفونير ديال الفرحه، لي سوفونير ديال الكونكورونس، لي سوفونير ديال الانتماء، تقاتل على شي حاجه، تحس بانك تقاتل على شي حاجه، واش ما في هذيك الكومبيتيشن تقاتل على واحد الحاجه امنا بها، والحمد لله ربي عاوننا وجبنا داك الشيء اللي كنا تنقلبوا عليه هذه 10 شهور. اديري GLM ماشي غير اكتيفيتي باراسكولير، ما هي فرصه كتخليك تتعلم، تبارطاجي شنو تعلمتي، اي سورتو ديفلوبي ان سيغتان بوتونسيال كيخليك تفيد راسك والمجتمع ديالك. On est tous des ingénieurs, mais on pourra pas être tous des managers. GLM تتعلم بزاف ديال لي كومبيتونس ماناجيريال اللي كتعاون في لا في بروفيسيونيل، كومون جيري اون ايكيب، كيفاش تخدم وسط اون ايكيب، كومون جيري لي كونفلي، كيفاش تعطي الراي ديالك، واهم حاجه ملي كتهبط في لو تيران كتلقى ناس جداد، كتعرف كيفاش تقنع هذا، كيفاش تهضر مع هذا، كيفاش تنيغوسي. Tout ce que je cherchais en termes de participation au changement de la société, au fait un pourcentage qui est vraiment petit, mais tu te sens quelqu'un qui met son impact sur la société. Voir l'esprit d'équipe, l'esprit de la responsabilité et surtout la confiance en soi. J'ai appris à partager وà prendre soin des autres، وهذه أهم حاجة، لأنه قدرنا بأننا ندخلوا الفرحة على الناس وخا بشي حاجة اللي قليلة. خدمنا على بزاف ديال لي بروجي اللي نفعونا في حياتنا، qui nous a permis de forger notre personnalité، من بينهم كان We Are All Africa. هذا البروجي اللي خلاني نخرج من ديك لا زون ديال لو كونفور. في الاول كان يسحب لي كو GLM ايكال لي زاكسيون هومانيتير بوان با، ولكن من بعد تبدلات عندي هذه الفكره، باسكو في GLM ما كنخدموش غير على دي اكتيفيتي، مي بلوتو كنخدموا دي بروجي اللي كيبداو في الاول من دي زيدي اللي فريمون صغار، ولا دي زيدي اللي كانوا كيبانوا لنا شحال هذه امبوسيبل على رياليتي. Là, tu fais un flashback ou tu te rends compte de l'énorme travail qui a été effectué par tous les membres des différents projets. Et ben tu dis c'est pas pour rien. وشكرا. Walk through life. Every day is a new beginning. Shine your light. It's a day and the world is waiting. Move along to the song, singing in your soul. Feel the beat, clap your hands, let